المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلنا من المقدمين لديك المقدمين كلما يقربنا زلفى إليك. سبحانك نستغفرك ونستعينك ونتوكل عليك ونصلي ونسلم على خير خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، سعد الله مساكم بكل خير. وفي هذا اليوم إن شاء الله تعالى نستأنف ما كنا قد بدأناه في الحديث عن المكملات. وتذكرون في الأسبوع الماضي أني قسمت القبض الماضي مكملات إلى 3 أقسام: إلى المفاعيل وأشباه المفاعيل، ثم يأتي بعد ذلك ماذا؟ توابع، وبها تكتمل الوظائف النحوية. هذا هو كل النحو. ويبقى لنا محاضرة في أسلوب الشرط، لأن أسلوب الشرط تعليق جملة على جملة، شيء على شيء. تحدثت عن المفاعيل وقسمناها إلى قسمين. قلنا مفعول مطلق ومفعول ماذا؟ مقيد. والمفعول المطلق هو عين الحدث الذي يحدث. لذلك الآن أكتب كتابة. إذا كتابة المفعول المطلق لأنه هو الحدث الذي يقع. وأما المقيد فقلنا المقيد معناه بحرف الجر، إما به أو فيه أو له أو معه. وانتهينا من هذا. طبعا هدفي في هذه المرحلة هو أن تستطيع التفريق هكذا من خلال المعنى العام بين الوظائف المختلفة. ثم بعد ذلك هناك دراسة متخصصة لدقائق المسائل التي تدخل في المتشابه. كيف نميز بين هو المهم الآن أن تعرف المحكم من قواعد النحو، ثم المتشابه مرحلة أخرى. وقد بينا الفوارق بين هذه المفاعيل في الأسبوع الماضي بيانا، أو في المحاضرة السابقة بيانا كافيا. عندنا أشباه المفاعيل، قلنا الحال والتمييز. أريد أن تركزوا الآن في هذه المرحلة على ربط المصطلح النحوي بالمعنى الذي في ذهنك، لأن المصطلحات هذه التي وضعها الخليل ومن معه كانوا يختارونها اختيارا. وفي ذلك بعض النصوص أنه كان يجلس عالم مثل الخليل مع عالم مثل الأصمعي ويقولون ماذا نسمي هذا الشيء، هذا المعنى الذي بينهم، ويتداولون الشور فيما بينهم ماذا نسميه. لذلك الأصمعي يفتخر يقول أنا نبهت الخليل إلى أن يسمي الظرف ظرفا، وذكر قصة طريفة حدثت بينهما حتى وصلوا إلى هذا المصطلح. وعندنا المستثنى. هذه الثلاثة يسمونها أشباه المفعول به، ونريد أن نتعرف عليها اليوم إن شاء الله تعالى، وأن نفرق بينها وبين ما يشتبه بها. لاحظوا معي، عندنا في التوابع قلنا الصفة أو النعت، وعندنا العطف، وعندنا التوكيد، وعندنا البدل. طبعا بالنسبة لهذه الثلاثة العطف والتوكيد والبدل لا إشكال فيها، ولكن حين نتحدث الآن فربما نتناول الصفة لأنها قد تشتبه ببعض ما نتحدث عنه اليوم إن شاء الله تعالى. شوفوا يا إخوان، الكلمة التي تعرب حال يجب أن تتأكد كما قلت لكم أن وظيفتها في التركيب، معنى التركيب الجملة يعني وظيفتها في التركيب. لا بد أن تتيقن ذلك أن وظيفتها في التركيب بيان حالة الفاعل في أثناء قيامه بفعله. هذا واحد. إذن هذا هو المراد بالحال. لا بد أن تتأكد من ذلك أن هذه الكلمة تبين حالة الفاعل في أثناء قيامه بفعله. إذن الحال مرتبطة بحدث، مرتبطة بفعل. كان أقول لكم الآن شرحت الدرس واقفا،
إذا واقفا هي تبين حالة الفاعل في أثناء قيامه بفعل الشرع، أو بيان حالة المفعول به في أثناء وقوع الفعل ماذا؟ وقوع الفعل عليه. إذا هذا هو الأصل في الحال، هذا يجب أن يستقر في ذهنك. لذلك المفترض يعني أن الحال حين ندرسها في المرة الأولى يدرس بهذا الوضوح، الدخول في مسائل التفصيلية بمرحلة متأخرة. لذلك حين تحدث الله سبحانه وتعالى عن حالة موسى عليه السلام عند خروجه قال خرج منها. إذا هذا الحدث، إذا موسى خرج منها، طيب ما حالته في أثناء القيام بهذا الحدث؟ خائفا. لاحظوا خائفا، وعندنا يترقب. لذلك تستطيع بهذا الفهم اليسير أن تعرف أن خائفا هي بيان لحالة موسى عليه السلام في أثناء خروجه، وأن يترقب هي حالة ثانية، كلمة ثانية وظيفتها كشف الحالة التي كان عليه السلام عند خروجه. لاحظوا معي في الثانية حين العلماء يمثلون هذا المثال، يقولون ضربت اللصة مكتوفا. هذه تبين حالة الفاعل أو المفعول؟ تبين حالة المفعول أثناء وقوع الفعل الذي هو الضرب عليه. لذلك هذا هو الأصل يا إخوان في الحال، ولا يجوز أن يختلط بغيره. لاحظوا معي أن من الأمور التي يقع الخلط فيها، لاحظوا معي أنك إذا قلت رأيت رجلا حزينا، إن حزينا هذه أول ما يتبادر إلى ذهنك، لأن الحزن والسعادة من الأحوال، فتختلط الأمور في ذهنك تقول حزينا ماذا؟ وهذا خطأ. هل مراد المتكلم الآن أن يبين حالة الفاعل أثناء قيامه بالفعل أو حالة المفعول في أثناء وقوع الفعل عليه؟ أبدا. لا، وإنما هو يقول رأيت رجلا، هذا الرجل وصفه بماذا؟ وصفه بالحزن. إذا المسألة لابد أن ترتبط المعاني النحوية عندك في ذهنك بمقاصد العلماء ومراداتهم منها. الحال يعني كلمة تكشف حالة الفاعل أثناء قيامه بالفعل أو حالة المفعول أثناء وقوع الفعل عليه. لاحظوا معي حين أقول الآن تحدث فلان عن كذا حزينا. لاحظوا معي حزينا هذه الآن تكشف حالة فلان أثناء قيامه بالتحدث ولا لا؟ تكشف الحالة. إذا لابد أن يكون لديك مجموعة من القيود، هذه القيود تطبقها على الوظيفة النحوية حتى تستطيع أن تصيب في تحديد وظيفة الكلمة. ترتبط الوظيفة النحوية في ذهنك بالقيود. إذا الحال ليس المهم هو أن تحفظ تعريف العلماء بنصه وبقيوده الجامعة المالكة، وليس مهما أن تحفظ نص الألفية في تعريف الحال، ولكن أهم من ذلك هو أن تعرف في ذهنك وتستطيع أن تقول بعبارتك أنت أن الحال هي كلمة منصوبة تبين حالة الفاعل أثناء قيامه بالفعل أو حالة المفعول أثناء وقوع الفعل عليه. حين تعرف هذا أولا ثم بعد ذلك تحفظ المتن فهذا زيادة خير. لكن المشكلة القفز إلى حفظ المتن دون هذا الفهم. هذا بالنسبة إلى الحال. الحال وردت كثيرا في كتاب الله سبحانه وتعالى، وسنتعرض لها إن شاء الله تعالى في أثناء التطبيقات. هذه الحالة. فرق الآن بين ضربت اللصة مكتوفا والجملة ذكرت شوية رجلا حزينا. ممتاز. لا، رأيت رجلا حزينا.
لاحظ معي هنا ضربت اللص فاعل ومفعول، ثم بين حالة اللص أثناء وقوع الضرب عليه مكتوفا. لاحظ معي أن اللص هنا ماذا؟ معرفة، في حين أن رجلا هنا ماذا؟ نكرة. نعم هناك تقارب، لكن هذا التقارب يحل عن طريق ماذا؟ أن حين نقول حزين صفة، فإن الصفة لابد أن تتبع ماذا؟ لابد أن تتبع الموصوف. أما إذا صار هذا نكرة وهذا معرفة فإن هذا حال قطعا، حال قطعا. لاحظ معي أني لو أجريت على هذه الجملة تعديلا يسيرا وليس أربطها بهذه الترك، فقلت رأيت الرجل حزينا حزينا. لاحظ معي أنك حين عرفت هنا رأيت الرجل وأنا أتحدث إليك، فهذا يعني أن هناك عهد ذهني بيني وبينك. حين أقول رأيت الرجل، إذا هناك رجل معهود في ذهني وذهنك إنه فلان، ليس المقصود فلان باسمي، وإنما فلان الذي في ذهني وفي ذهنك. أنا أتحدث أنا وإياك عن رجل نراه باستمرار في المسجد لا نعرفه، ثم أتيت في يوم من الأيام وقلت لك رأيت الرجل باكيا، سيصل ذهنك إلى من؟ إلى ذلك المعهود الذي بيني وبينك. إذا الآن صار معهودا ثم بينت حالته بعد ذلك. لكن إذا قلت رأيت رجلا وسكت، فهل هو معهود بيني وبينك؟ ليس معهودا. فأنا وصفته فقلت رأيت رجلا حزينا، فهذا فاصل بين أقرب جملتين يمكن أن تتصورا بين الحال والصفة، هو أن الحال صاحبها معرفة، الحال صاحبها معرفة، في حين أن الصفة موصوفة مطابق لها. إن كانت الموصوف معرفة فلا بد أن تكون معرفة، وإن كان نكرة فلا بد أن يكون نكرة. لذلك لو أجريت تعبير ثالث على هذه الجملة وقلت رأيت الرجل الحزين الآن هذه ما يعرفها صفة ولا تكون حال، صفة ولا تكون حال. إذا لاحظوا معي أن عندي موصوف وصفة، وعندي حال وصاحب حال وصاحب حال. الحال مطلقا ماذا؟ نكرة، وصاحبها ماذا؟ معرفة، في حين أن الموصوف يتبع الصفة في التعريف والتنكير، يتبع الصفة في التعريف والتنكير. والحال كما ترون يمكن أن نعبر عنها بالكلمة المفردة، ويمكن أن نعبر عنها بماذا؟ بالجملة، يمكن أن نعبر عنها بالجملة. فهذه هي الحال. طبعا تعلمون هدفنا في هذه المرحلة هو البيان العام، يعني تعرف أن هذه الكلمة حال. ذكر التفصيلات والفروع تأتي في مرحلة ثانية إن شاء الله تعالى، وكل باب يشرح شرحا وافيا. لكن لا يجوز أن يدخل في هذه المرحلة واحد ما يستطيع أن يحدد وظيفة الكلمة بشكل عام، يقول هذه حالة وهذه تمييز إلى آخره. اتضح الفرق يا شيخ؟ واضح؟ طيب ننتقل الآن يا إخوان إلى التمييز. التمييز لو ذكر الاسم قبل الحال. نعم ذكر الاسم قبل الحال. رأيت محمدا باكي. نعم محمد نعرف لا فرق بينه وبين في ماذا؟ رأيت محمدا باكيا، محمد نعرفه وباكيا نكرة، إذا هذه ماذا؟ حال. لكن حين تقول رأيت محمدا الباكي، لأن المعارف ذكرنا أنواع 5، لا فرق في الكلام الذي قلته بين المعرف بهذا وبين المعرف بماذا؟ لأنه علم خلاص. وتقول رأيت هذا الرجل باكي. المفاعيل يا أستاذ الفعل ينصب مفعول أول وثاني، مثل رأيت أليست تنصب مفعولين؟ طبعا هناك رأى يتحدث عنها العلماء بأن عندنا رأى البصرية ورأى ماذا؟ رأى ذهنية، لأن عندك رأى من الرؤية ورأى من ماذا؟ من الرأي. قد تكون حسب نوعها، قد تكون ناصبة لمفعول، وقد تكون ناصبة لماذا؟ لمفعولين.
لذلك رأيت البصرية تقول رأيت رجلا، رأيت أسدا من الرؤية كذا، ولكن أن تقول رأيت النحو سهلا بمعنى وجدت، صارت مفعول. عندنا التمييز يا أخوان، كلمة التمييز نفسه، التمييز نفسه يقتضي وجود الغموض والإبهام. إذا أنت أساسا تحتاج إلى التمييز. شرط حاجتك إلى التمييز هو وجود الغموض والإبهام. إذا لابد أن يرتبط التمييز في ذهنك بماذا؟ بأنه يكشف غموض وإبهام سابق. لذلك حين تقول حفظت 3، لاحظ معي أن العدد الآن مبهم. لا، إذا قلت حفظت 13 العدد مبهم. إذا عندي هنا إبهام، ولا يمكن رفع هذا الإبهام إلا بوجود تمييز، فتقول حفظت 13 يمكن تكون قصيدة، ممكن تكون سورة، ممكن تكون صفحة، ممكن تكون كلمة. إذا هذه كلمة مبهمة لكثرة الاحتمالات التي تنطوي عليها. لذلك الكلمة المنصوبة التي تأتي بعد هذا الإبهام، فأقول حفظت 13 سورة، هذه ستكون ماذا؟ ستكون تمييز. طبعا ألفت نظركم إلى أن عندنا المصطلحات النحوية، في مصطلحات نحوية من حيث المعنى، ومصطلحات نحوية باعتبارها وظائف. أنا أتحدث عن المصطلحات النحوية التي هي ماذا؟ وظائف. إذا وظيفة التمييز هي كلمة تكشف الإبهام، ولكن لابد أن تكون ماذا؟ منصوبة. لابد أن تكون منصوبة. هذه مهمة جدا، مهمة جدا. إني رأيت 11 كوكبا ماذا؟ تمييز. لماذا جعلته مثل تمييز؟ لأنه رفع الإبهام والغموض عن الجملة، وأيضا في نفس الوقت ماذا؟ منصوب. طيب، 7 بقرات. الآن بقرات من حيث المعنى هي في الحقيقة ماذا؟ تمييز، لكن من حيث الوظيفة النحوية هذه تمييز؟ ليس التمييز، وإنما هي ماذا؟ مضاف إليه، يعني 7 من البقر. إذا لاحظ معي أن هناك فرق بين أن تقول حفظت 13 سورة، وبين أن تقول حفظت 3 سور. لاحظ، هذا من حيث معنى تمييز، وهذا من حيث معنى تمييز، لكن من حيث الوظيفة النحوية لا أسمي التمييز إلا ما كان ماذا؟ إلا ما كان منصوبا. هذه بينت ماذا؟ طيب، من أين أتى هذا الارتباط في بيان أو في التمييز؟ هو أن الإضافة هنا على معنى من، ومن معاني من بيان الجنس، والبيان هو التمييز. إذا البيان هنا أتى بسبب الإضافة، لا لوجود اختلاط واشتباه بين التمييز وبين غيره. التمييز لحد كلمة اسم منصوب يرفع الغموض والإبهام عن الجملة. العلماء يا إخوان قسموا التمييز باعتبار الغموض الذي يكشف إلى قسمين، فقالوا الغموض الذي يمكن أن يقع في الجملة وتحتاج معه أو يحتاج السامع إلى تمييز حتى يفهم مرادك، إما أن يكون غموض مفرد، وإما أن يكون غموض نسبة. نبغى نبين ايش معنى غموض مفرد وغموض نسبة إن شاء الله تعالى يا شباب. بس لو يخففون الصوت شوي يا شيخ، لأنه بعض الزملاء أشوفه منزعج. شوفوا يا اخوان في التمييز، خلاص نصح الحال. نعم. حفظت 13 طبعا هذه مسألة أخرى تتعلق بالعدد في التعبير. إذا كان مذكر حفظت 13 بيتا، لكن هنا قلنا 13 سورة لأن المعدود ماذا؟ معدود مؤنث.
تمييز المفرد أي تمييز لغموض في كلمة ماذا؟ مفرد، في كلمة مفردة. كان تقول عندي 20، عندي 20، وتقول عندي، لاحظوا ما هو لازم فقط عدد، قد يكون مقدار. هذا المقدار قد يكون محدد، محدد، وقد يكون غير محدد. المراد بالمحدد أن يكون من الأكيال أو من الأوزان، هذا محدد. كأن تقول عندي صاع، صح، أو مد، أو عكا. هذا مقدار ماذا؟ مقدار محدد، مقدار محدد. المقدار غير المحدد تقول والله ما شاء الله فلان جيت إلا عنده مدى شوفك، مدى شوفك، هذا مقدار محدد ولا غير محدد؟ غير محدد. ملء الأرض في القرآن الكريم مقدار المراد منه التكثير، غير محدد. وهكذا كأن تقول عندي صاع. لاحظ معي الآن هذا تمييز الغموض فيه ماذا؟ في كلمة مفردة. فإذا قلت عندي 20 ما يدرى 20 ماذا؟ فإذا قلت كتابا فقد رفعت كتابا هذه، رفعت الغموض عن هذه الكلمة. فإذا قلت عندي صاع برا، برا أي من بر، فقد رفعت الغموض عن كلمة، وهذا واضح. لكن نريد أن نبين لكم ما المراد بتمييز ماذا؟ تمييز النسبة. تمييز النسبة أي أن الغموض الإشكال الذي ورد عليك من نسبة شيء إلى شيء، نسبة شيء إلى شيء، كما في قول الله تعالى فجرنا الأرض. لاحظنا لو قال فجرنا الأرض وسكت فهذا يعني أن الجملة تحمل على معناها الحقيقي، فجرنا الأرض. إذا المراد بتفجير الأرض ماذا؟ تحطيمها وتكسيرها، فجرنا الأرض. وفي قوله عليه السلام اشتعل الرأس، يعني شبت النار في رأسه، هذا هو المعنى الحقيقي. إذا أنت لا تريد هذا المعنى، أنت لا تريد هذا المعنى، فيجب عليك أن ترفع هذا المعنى الذي لا تريده، هذا المعنى الذي لا تريده. لذلك حين قال اشتعل الرأس، ثم هل اشتعل غامضة؟ هل الرأس غامضة؟ أم أن الغموض أو الإبهام أو الاحتمال، تعدد الاحتمالات، أتى من نسبة الاشتعال إلى الرأس؟ إذا أتى من هذه النسبة، فأصبحت تحتمل الحقيقة وتحتمل المجاز. إذا كنت تريد المجاز فتأتي بالتمييز حتى يصرف ماذا؟ حتى يصرف الحقيقة، فتقول اشتعل الرأس شيبا. إذا شيبا هذه شيبا هي قرينة صرفت العبارة عن المعنى الحقيقي إلى المعنى المجازي المراد. ومثل فجرنا الأرض ماذا؟ عيونها، فجرنا الأرض عيونها. والحقيقة يا إخوان عندي هنا نكتة من النكت في قضية إنكار المجاز، لأن كثير من العلماء أو من الباحثين يشنع على من أنكر المجاز من علماء سلف الأمة وخلفهم. وتعلمون أن إنكار المجاز بالمعنى السطحي، اعتذارا يعني عن هذه الكلمة، وأنا أريدها على ظاهرها، لا أريد آثارها ومعانيها القبيحة، وإنما هذا المعنى السطحي دون التعمق في مراد العلماء بإنكار المجاز لا يجوز. حين تتعامل مع كلام العلماء يجب أن تتعامل معهم باعتبار أقدارهم في الفهم والدقة والقدم في العلم. لذلك مثل ما قال أحد أخواني رحمه الله، يقول مشكلة فلان يلتقط العلم بقفا، يلتقط العلم بقفا. هذه مشكلة لابد أن تستقبل نصوص العلماء استقبال. يظهر لي أنهم أنكروا المجاز باعتبار وصول هذه الجمل التي ذكرها العلماء،
فهي جملة محولة، وهو ما يسمي بعض الدارسين الآن في علم اللغة الحديث الإزاحة والانزياح في العبارة. لذلك العلماء ينصون، علماء النحو يقولون فجرنا الأرض عيونا، فجرنا عيون الأرض. هذه حقيقة ولا مجاز؟ فجرنا عيون الأرض مجاز؟ حقيقة، ما تطلع العين إلا بتفجير. إذن التفجير بالنسبة إلى العين ماذا؟ حقيقة. حقيقة. إذا لاحظ معي فجرنا عيون الأرض، قالوا ثم أتينا بالمضاف إليه وقدمناه هنا، فانتصب هذا على أنه ماذا؟ على أنه وأصبحت اشتعل الرأس شيبا. أصلها ماذا؟ اشتعل شيب الرأس بما انتشر وتفشى. ثم حصل فيها ماذا؟ ثم حصل فيها هذا التحويل. وعلى هذا نقول إن من أنكر أن يكون هذا التعبير مجاز فإن له وجه من هذا الباب، أنه ينكر المجاز باعتبار ماذا؟ باعتبار أصل الجملة، باعتبار أصل الجملة، وليس باعتبار الجملة بعد تفريعها، لأن هذه جملة محولة، لأن هذه جملة ماذا؟ محولة. فيقولون إن تمييز النسبة ينقسم إلى محول وإلى محول عن فعل ومحول عن ذلك. يدخل في هذا يا إخوان تمييز أفعل التفضيل. لاحظوا معي إذا قلت أنا أكثر منك، أنا أكثر منك، الآن هناك احتمالات كثيرة ولا لا؟ كثيرة جدا. فإذا قلت أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا، فإن مالا ونفرا تكون ماذا؟ ما يعرفها تمييز، كلمة منصوبة رفعت الإشكال والإبهام. إذا قلنا فجرنا الأرض عيونا محولة، ليش ما نقول هي الأساس والثانية هي المحولة؟ القرآن لا يأتي يعني هي آية كريمة، كيف نقول محول؟ ما فهمت. المراد التحويل تحويل التركيب، يعني العلماء يقسمون التراكيب إلى تراكيب أصلية وتراكيب محولة لأجل غرض بلاغي. هذا في الكلام العربي سواء في القرآن أو في غيره، لأن القرآن أتى على كلام العرب. لذلك لاحظ الآن، هل الأصل أن أقول الله على كل شيء قدير، أو الله قدير على كل شيء؟ الأصل باعتبار تنظيم الجملة الله مبتدأ خبر قدير ثم متعلق الخبر اللي هو على كل شيء قدير، فهذه نعتبرها التركيب أو النمط الأصلي. ثم نقول ولكن الجار والمجرور قدم. إذا هذا التركيب فيه تحويل بالتقديم والتأخير ولا ما فيه تحويل بالتقديم والتأخير. هذا التحويل لا يتقن دقائقه إلا أفصح العرب والغير، بل إن هذه التحويلات في التراكيب القرآنية بدقتها هي التي أذهلت من؟ هي التي أذهلت العرب، وهو وجه عظيم من وجوه إعجاز القرآن الكريم. ما تأتي كلها على نمط واحد. النمط الواحد هذا في دراسة النحو يقولون التركيب الأصلي للجملة الاسمية مبتدأ خبر، التركيب الأصلي للجملة الفعلية التي فعلها لازم فعل فاعل، التركيب الأصلي للجملة الفعلية التي فعلها متعد إلى مفعول فعل فاعل مفعول، وهكذا. واضح الآن؟ نعم. الله يفتح عليك. وإياك. وفجرنا الأرض عيونا أبلغ ما في شك، وفجرنا الأرض عيونا هي أبلغ. لذلك أنا ذكرت لكم مسألة هذه التحويل. كيف تكتشف البلاغة؟ هو أن تقارن بين الجملة في نمطها الأصلي وبين الجملة في نمطها ماذا؟ المحول. والعلماء ما تركوا شيء في القرآن أو الرسول حتى المتشابه. قال طيب لماذا قال حيث شئتم رغدا في موضع، ورغدا حيث شئتما في موضع؟ هذا دليل على التحويل ولا ما هو دليل؟ فالآن يدرسون متشابه القرآن يقولون لماذا قال هنا رغد، بل إنهم قارنوا بين المتشابه من حيث المعنى
إذا التمييز شيء وماذا؟ والحال شيء آخر، والمفعول به والمفعول فيه كل واحد له طبيعة، والوظيفة هذه لها صفات خاصة يجب أن تحضر في ذهنك وأن تستطيع تطبيقها على ماذا؟ تطبيقها على النص. بقي عندنا باب المستثنى. باب المستثنى يا إخوان من أخطر الأبواب على الإطلاق، ليس فقط من الناحية النحوية وإنما من الناحية ماذا؟ الشرعية، وسترون الفقهية، وسترون اختلاف العلماء في فهمهم أساسا لطبيعة الاستثناء. لذلك الاستثناء هو من المباحث المشتركة بين النحاة والفقهاء، بين النحاة والفقهاء. الفقهاء يعني الأصوليين والمفتين، وهو من أكثر الأبواب، وسنكتفي به هذا اليوم إن شاء الله تعالى، ونشرح الأسبوع القادم التوابع، وبهذا ننتهي من جميع الوظائف النحوية، يعني من جميع النحو. ثم أعمد محاضرة إن شاء الله تعالى في أسلوب الشرط بإذن الله تعالى. شوفوا يا أخوان، ركزوا معي في مسألة المستثنى. المستثنى في البداية حتى ألفت نظركم إلى خطورة هذا الباب. لاحظوا معي أني لو سألتكم فقلت حضر القوم إلا زيد، فلاحظوا معي أن إلا زيدا هذا استثناء. خلاص، استثناء من إثبات ولا من نفي؟ استثناء من إثبات. أنا هنا أثبت الحضور إلى ماذا؟ القوم. طيب لو قلت ما حضر القوم إلا زيدا، هذا استثناء من نفي ولا من إثبات؟ بالنسبة للفقهاء والخلاف اختلفوا، هل الاستثناء من النفي إثبات ومن الإثبات نفي؟ بمعنى إذا قلت حضر القوم إلا زيدا، هل هذه الجملة تدل دلالة حقيقية على أن زيد لم يحضر؟ هذه مسألة، ولاحظوا كيف يتفرع عليها مسائل فقهية. لو واحد متزوج 4 وقال نسائي طلق إلا فلانة، فهل إلا فلانة هذه سلمت من الطلاق؟ قطعا. وإذا قال نسائي غير طوالق إلا فلانة، فهل وقع الطلاق؟ وهل هذه من كنايات الطلاق أو من عباراته ماذا؟ أو من عباراتها الصريحة؟ إذا المسألة ليست سهلة بالنسبة للفقهاء. طبعا اختلف العلماء في هذه المسألة، الاستثناء من النفي إثبات ومن الإثبات نفي، وهذا باب طويل. فقط ألفت نظركم إلى أهمية علم العربية. لاحظوا معي فهم الإمام الأكبر النعماني يعجبني في هذه المسألة. يعني يقول حضر القوم إلا زيد، لا يعني نفي حضور زيد. الشافعي يقول لا يعني نفي حضور زيد. الحقيقة أنا معلوم. لماذا؟ لأن الآن انتفاء حضور زيد في الواقع ولا في كلام المتكلم؟ في كلام المتكلم. إذا يكون هذا الإخراج، الاستثناء هو إخراج، قد يكون هذا الإخراج بناء على غفلة من المتكلم وسهو منه. قل حضر القوم لا زيد، كيف ما شاء. هذا الاحتمال وارد ولا لا؟ فالإمام النعمان رحمه الله أبو حنيفة ماذا يقول؟ يقول لا بد أن يسأل عنه، فيقال زيد ما باله. حين تنظر إلى أدلة النعمان، قال لو أن الاستثناء من الإثبات نفي مطلق لا يحتاج إلى
بيان السبب. نعم. أبى واستكبر، هذا السبب من أسباب عدم السجود. طيب ماذا تقول فيه لم يكن من الساجدين؟ هنا أكد النفي والإخراج. طبعا وشواهد أبي حنيفة رحمه الله على ذلك من شعر العرب كثيرة جدا، لم يكن دليلا على هذه الآية فقط أنها الإباء والاستكبار. ثم إذا اعتبرنا الاستكبار سببا فإن أبى بمعنى رفض وامتنع إلى آخره. إذا مسألة الاستثناء يا إخوان مسألة ليست بالهينة ولا اليسيرة، وهي من المسائل الممتعة جدا حين تقرأ كلام العلماء بدقة. شوفوا يا إخوان، أولا المستثنى إذا نظرنا إليه بأنه المخرج من حكم سابق، ممتاز، المخرج من حكم سابق، فنقول قضية الإخراج أن تخرج شيء من حكم شيء، هذا يمكن أن يكون بإلا، يمكن أن يكون بغير، يمكن أن يكون بسوى، يمكن أن يكون بعدا، يمكن أن يكون بخلا، يمكن أن يكون بحاشا، يمكن أن يكون بليس، يمكن أن يكون بلا يكون. هذه كلها وسائل لإخراج شيء من حكم شيء. فأنت تقول حضر القوم إلا زيد، حضر القوم غير زيد، حضر القوم سوى زيد، حضر القوم عدا زيد وما عدا زيدا، خلا زيد وما عدا زيد، وتقول حضر القوم ليس زيد وزيدا، وحضر القوم لا يكون زيدا. هذه كلها وسائل تعبيرية لإخراج شيء من حكم شيء. والذي بعد جميع هذه الأدوات نسميه مستثنى بالاعتبار اللغوي بمعنى مخرج أم باعتبار الوظيفة النحوية؟ لا، ليس الوظيفة النحوية، وإنما بالاعتبار ماذا؟ مخرج. لذلك أنت الآن إذا قلت حضر القوم غير زيد، ما إعراب زيد؟ مضاف إليه، سوى زيد مضاف إليه. إذا قلت ما عدا زيدا كما شرحت لكم في أول شيء فإن زيدا هذه ماذا؟ مفعول به، إذا ليست مستثنى من حيث الوظيفة النحوية. إذا قلت حضر القوم خلا زيد فخلا حرف جر وزيد اسم مجرور. إذا قلت حضر القوم ليس زيدا أي ليس الحاضر زيد، تصبح خبر ليس وخبر لا يكون. إذا هذه المسألة كل يعني الكلمات المخرجة هنا نسميها مستثنى باعتبار الوظيفة النحوية ولا باعتبار المعنى اللغوي انه مخرج ولها إعرابها. ما بعد غير وسوى يعرب مضاف إليه، ما بعد خلا وعدا وحاشا لك فيه وجها، إما الجر باعتبار خلا وعدا وحاشا حروف جر، أو النصب باعتبارها أفعال، ويتعين النصب إذا سبقت بما كما ذكرنا سابقا. بعد ليس ولا يكون تنصب على اعتبارها أخبار بهذه الكلمات، ولكن المستثنى باعتبارها وظيفة ماذا؟ نحوية، يأتي على النحو الآتي. شوف، عندنا المستثنى باعتبارها وظيفة هي مستثنى وجوبا، يعني ليس لك فيه إلا أن تجعل مستثنى، وهذا يعني حكم ماذا؟ النصب. هذا يعني حكم النصب. ويكون متى؟ يكون حين يكون الاستثناء بإذن، وسنقيس عليها بعض الأشياء، على أن يكون ما قبل إلا كلام مثبت، يعني غير ماذا؟ وتام. ما معنى تام؟ يعني يحسن السكوت عليه، يحسن السكوت عليه. إذا في هذه الحالة حين تأتي بكلام تام مثبت يحسن السكوت عليه، ثم تأتي بالاستثناء، فإن هذا لا بد أن يكون ماذا؟ مستثنى وجوب. مستثنى وجوب قط. كان تقول ماذا؟ حضر القوم لاحظ معي،
لاحظوا معي المسألة الثانية، أن تأتي إلا وقبلها هنا كلام تام، يعني يحسن ماذا؟ السكوت عليه، إلا أنه ماذا؟ إلا أنه منفي. إلا أنه منفي. لاحظ معي، كان تقول ما حضر الطلاب، كلام تام ومنفي، ما حضر الطلاب. يقول لك يجوز لك هنا أن تجعله مستثنى فتقول إلا زيدا، وأن تجعله تابع للمستثنى من باب المشاكلة. وهذه المشاكلة ملمح جميل جدا نص عليها أبو الحسن الأبدي في شرح المقدمة الجزرية، التفت إلى المشاكلة ووظفها مرجحا في الفروق بين فتقول ما حضر الطلاب إلا تعطي هذا المخرج، تعطي حكم المستثنى منه، مرفوع مرفوع، منصوب منصوب، مجرور مجرور، فتقول ما حضر الطلاب إلا زيدا. لاحظ هنا تجد في القرآن الكريم، تجد في القرآن الكريم لا يلتفت منكم أحد، ثم قال إلا ماذا؟ امرأتك وامرأتك، مرة بالنصب ومرة بالرفع في قراءتين سبعيتين. إذا نقول النصب على اعتبار أنه ماذا؟ مستثنى، والرفع على أنه تابع لماذا؟ على أنه تابع للمستثنى منه. أين المستثنى منه؟ لا يلتفت منكم أحد، امرأته، أحد امرأته، أتى تابع له فأتى مرفوع مثل هذا مرفوع. طبعا لاحظوا معي، عندنا مثبت تام وعندنا منفي تام. كم بقي عندنا من الوجوه؟ بقي عندنا وجه واحد منهما لا وجود له. لاحظوا معي، هنا أخذنا مثبت ومنفي مع تام، بقي أن نأخذ مثبت مع ناقص. هذه كلها في مستثنى الوجوب؟ لا، هو الآن هذا مستثنى وجوبا، أصبح الآن هنا مستثنى جوازا، لأن قلنا يجوز نصب على أنه مستثنى ويجوز فيه ماذا؟ الإتباع. تسمية الآن حين أقول ما حضر الطلاب إلا زيد، تسمية زيد مستثنى، هل هي من باب الوظيفة النحوية ولا المعنى اللغوي؟ المعنى اللغوي. لكن إلا زيدا حين أقول مستثنى وظيفة لأنه مخرج ومنصوب، لكن ما حكم نصبه هنا؟ جائز، يعني بمعنى أن لك وجه آخر. هذا الجواز يحتاجه الشاعر، يحتاجه البليغ، يحتاجه الساجع، يحتاجه الكاتب، معرفته لا بد منها. عندنا مثبت ناقص وعندنا منفي ناقص. هذا لا يمكن تصوره، لأن العبارة تكون مع ماذا؟ تكون مع غير مفهومة. لذلك إذا قلت إلا وأتيت قبلها بجملة غير تامة مثبتة وقلت حضر إلا زيد، هل الكلام مفهوم؟ هذا كلام مثبت ناقص ولكن غير مفهوم، لذلك هذا لا وجود له، ممتنع في العربية. لكن عندي منفي ناقص حين أقول ما محمد، هل هذا الكلام تام؟ ناقص، لأنه لا يحسن السكوت عليه وهو منفي، ثم أقول إلا ماذا؟ إلا رسول. هذا الأسلوب يا إخوان، هذا الأسلوب الاستثناء فيه الهدف من الحصر، ولا يكون فيه مستثنى، وإنما نقول تلغي هذه من ذهنك وتعرف، الغي النفي مقابل ماذا؟ الاستثناء. لذلك ما محمد إلا رسول، الاستثناء المفرغ يسمونها المفرغ، اللي هو المنفي ليش؟ الناقص، تنظر إليه فتحدث النفي مقابل الاستثناء وتعرف. ما حضر إلا محمد
من المسائل الخطيرة جدا يا إخوان المرتبطة بباب الاستثناء كلمة الشهادة. إذا لاحظوا معي قبل أن أتحدث عن كلمة الشهادة، المستثنى يأتي في مستثنى وجوبا في الأسلوب المثبت التام، ويأتي جوازا في الأسلوب المنفي التام. بالنسبة إلى الأسلوب المفرغ فيعرف حسب حاله مع حذف النفي في مقابل ماذا؟ الاستثناء. بالنسبة لبقية أدوات الاستثناء فإن المستثنى فيها هو مستثنى لغة وليس مستثنى من حيث الوظيفة النحوية، ويعرف حسب حاله، فقد يكون مضاف إليه، قد يكون اسم مجرور، قد يكون مفعول به، قد يكون خبر ليس، قد يكون خبر كان، وهكذا. ومع ذلك يسمى مستثنى بمعنى أنه مخرج من الحكم ماذا؟ من الحكم السابق. إذا المستثنى في الأخير يعود إلى كم مسألة؟ إلى مسألتين: مستثنى واجب ومستثنى جائز كما تعلمون. مما يدخل في باب الاستثناء وأثار خلاف طويل جدا كلمة الشهادة لا إله ماذا؟ إلا الله. لاحظوا معي الخلاف في كلمة الشهادة لا إله إلا الله، وهي تحتاج محاضرة كاملة فقط حتى أرصد لكم فقط الخلافات بين العلماء في ماذا؟ الخلاف أساسا في بيان نوع الاستثناء. بيان نوع الاستثناء، هل الاستثناء في لا إله إلا الله مفرد أو لاحظوا معي منفي تام؟ هذا خلاف بين العلماء، بل إن هناك خلاف أقرب منه. بعض العلماء ذهب إلى أن الاستثناء هنا منقطع، لأن عندنا استثناء متصل واستثناء منقطع. والأطرف من ذلك أن الألوسي نقل مناظرة قامت في الجامع الأزهر بين عالم مصري وعالم مغربي في هل الاستثناء في لا إله إلا الله، مناظرة في جامع الأزهر مفتوحة أمام الناس، هل الاستثناء منقطع ولا الاستثناء ماذا؟ متصل. وقد نقلها الشيخ الألوسي رحمه الله في روح المعاني في لا إله إلا الله، فاختلفوا في نوع الاستثناء، ثم اختلفوا بعد ذلك في لفظ الجلالة. يرفع الفكرة لا إله إلا الله هذه وبها جاء القرآن، لكن هل يجوز فيه النص؟ على القاعدة هل يجوز فيه النص؟ فبعض العلماء اختلفوا في هذه، فبعضهم أجازها، وأول من أجاز الزجاج في تفسيره بمعنى القرآن وإعرابه أول من نص الذي يكون قبله من أجازه ولم ينص، نص قال يجوز النص في الكلام، أما في القرآن فالقراءة سنة ماذا؟ متبعة، فيقول في الكلام يجوز أن تقول لا إله إلا الله. هذا الخلاف الثاني. لاحظوا الخلاف الأول في تحديد نوع الاستثناء، الخلاف الثاني في ضبط لفظ الجلالة، هل هو بالرفع فقط كما ورد في القرآن الكريم، ويؤيده أنه حين لم ينص على لفظ الجلالة قال لا إله إلا هو، وهو ضمير رفع، فهذا يؤيد الرفع. فاختلفوا في النص وهناك من أجاز. اختلفوا بعد ذلك في إعرابه مرفوعا وفي إعرابه منصوبا. في إعرابه وهو مرفوع 6 أوجه، 6 أعراب، وفي إعرابه وهو منصوب وجهان، فأصبحت كل الوجوه كم؟ 8، وهناك من فرع على بعض الوجوه، وقد ألف العلماء فيها رسائل، وأنا أعمل هذه الأيام على أنا أخرجت رسالة وحققتها وهي موجودة على الشبكة، رفعتها على الشبكة، رسالة في بيان الإعراب والاستثناء في لا إله إلا الله للشيخ عبد الله الشرقاوي يعني في القرن ال13، وأنا أعمل هذه الأيام على إخراج كتاب من القرن الثامن الهجري إن شاء الله تعالى في إعرابها، وهو أفضل ما رأيت في الحديث عن كلمة الشهادة، اسمه كنز السعادة في كلمة الشهادة، على وشك الفراغ منه إن شاء الله تعالى. لذلك أفضل إعراب هو الذي ارتضاه الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله،
الأسماء الله الحسنى، وفي تفسيره الكبير ونبه إلى ذلك، إلى هذا التقدير، أن يكون التقدير لا إله بحق. الآن بهذا التقدير أصبح نوع الاستثناء ماذا؟ منفي تام، منفي تام. أيوة. ثم نقول إلا الله، فعندنا نفي وعندنا إثبات، فيكون إلا الله ويعرب لفظ الجلالة بدل من ماذا؟ خير الأقوال على الإطلاق هو القول الذي ذهب إليه أبو حيان. طبعا أبو حيان قال بكلام العلماء أولا، ثم ظهر له رأي فأخذ به كل من بعده، وهو أنه بدل من الضمير المستكن في مستحق. لا إله مستحق هو أي مستحق للعبادة إلا الله، فجعله بدل من هذا الضمير المستكن في لفظ الجلالة. طبعا الذي ذهب إلى أن لا إله إلا الله استثناء مفرغ ذهب إليه بعض العلماء، ومن أشهرهم الزمخشري، فقال أصل هذا التركيب الله الإله، ثم حصل فيه تفريع فأصبحت لا إله إلا الله. طبعا تداخلت في مسألة إعراب لا إله إلا الله القيود العقدية مع القيود النحوية، فهذا هو باب الاستثناء يا إخوان. يعني كما ينبغي أن يطرح أن عندنا استثناء يذكر، لأنكم تدرسون باب الاستثناء في الجامعة، أول ما يقول لك وأدوات الاستثناء 8 ثم يسردها. الحقيقة الذي يسمى مستثنى باعتبار المستثنى وظيفة نحوية هو هذا لا غير، مع قياس غير وسوى عليه، كما سنتعلم إن شاء الله تعالى عند شرحنا باب الاستثناء في المرحلة الثانية شرحا مفصلا. إذن اليوم أنهينا الحديث عن أشباه المفاعيل، تحدثنا عن المفاعيل في المحاضرة السابقة وأشباه المفاعيل. الأسبوع القادم إن شاء الله تعالى نتحدث عن ماذا؟ عن التوابع، وبهذا نكون قد أنهينا الحديث عن النحو.